السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي الكرام، اليوم بإذن الله سنتطرق لموضوع جد مهم، وهي فوائد الباربة أو بما يعرف بالشمندر الأحمر. الشمندر الأحمر فإنه غني جدا جدا بالسعرات الحرارية والدهون والألياف والسكر والبروتينات، كما أنه يحتوي على المواد المعدنية والبوتاسيوم والكالسيوم والفوسفور والحديد والنحاس والأملاح المعدنية المتنوعة، وكذلك الفيتامينات. من الفوائد ديالو بالنسبة للطيور أنه يساعدهم جنسيا، منشط جنسي، وكيخفض الوزن ديالهم. مثلا الا كان عندهم واحد التشحم ولا السمنه اللي كتصيب الطيور، انه كينقص من الوزن ديالهم، كيحيد لهم ديك الشحمه اللي عندهم. كيفاش كنستعملوا الطيور؟ هناك عده طرق لتقديم الباربه للطيور. كنشدوا مثلا قطعه الباربه، حبه وحده، كنقطعوها صغيره وكنقدموها للطيور، او كنحكوها لهم مع الباطي، اي البيض وقليل من الجزر، او كنشدو حبه كنطبخوها مع الماء وكنقدموها للطويرات مع الماء مره في الاسبوع او مره في 15 يوم. وبالمختصر المفيد انها مهمه جدا للطيور. كنتمنى ما نطولش عليكم، نعطيكم واحد اللمحه صغيره وطفيفه على فوائد الباربه، وكنتمنى تدعمونا بجيم وتابونيو معكم القناه باش ديما ان شاء الله يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.